السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد البلاطو تاع حلويات اللوز، بما انه تطلبوا مني بزاف حلويات اللوز وعطلتهم عليكم الصراحه. غادي نحتاجوا اول حاجه المقادير نتاع العجين نتاع اللوز نتاع حلويات اللوز. هذا العجين هذا البنات ممكن تعتمدوه كاساس لجميع حلويات اللوز ان شاء الله اللي غادي نقدم لكم. غادي نحتاجوا فيه في المقادير 500 غرام تاع الطحين الفورس من النوع الممتاز. غادي نحتاج 100 غرام تاع الزبده. غادي نحتاج معلقه كبيره تاع الكونفيتير. غادي نحتاج قريصه الملحه، معلقه تاع السكر كلاصي. غادي نحتاج لهنايا فاش غادي نقسمو هذا ما غاديش نعطيه لكم دابا. غادي نحتاج الكاس نتاع مزهر، وغادي نحتاج الماء باش غادي نجمع هذا العجين هذا. غادي ناخذ الملحه غادي نضيف على الطحين، غادي نضيف السكر كلاصي، غادي نضيف كونفيتير جاري البنات تاع المشمش، غادي نضيف الزبده وغادي نبسبس هذا الخليط هذا. غادي نضيف مزهر وغادي نبسبس هذا العجين هذا مزيان بهذه الزبده والمزهر والملحه والسكر والكونفيتير. المهم حتى يتبسبس ليا مزيان. صافي البنات بعد ما خدمت العجين بجميع المقادير وتلبس مزيان، غادي ناخذ منه دابا واحد الجزء راه تلبس بداك مزهر وبكلشي المقادير. غادي ناخذ منه هكا وغادي نضيف عليه بودره الكاكاو. القياس اللي غادي يكحل لكم هذا العجين هذا. والعجين الاخر غادي نبدا نجمع فيه بالماء بارد. صافي راه قرب اصلا يتجمع. غادي نضيف الماء بارد وغادي نبقى نجمع فيه. العجين خاصو يكون قاصح البنات، غادي ندير لكم مزيان وغادي يكون قاصح. ها نتوما تنعطيوه الديك مزيان. صافي البنات وانا تندلك فيه تفكرت انا بغيت هذا العجين هذا يكون ليا في اللون الابيض البنات. صافي غادي نضيف دابا الملون. بالنسبه للملون البنات راه غتضيفوه بحال كضفنا الكاكاو في الوقيته فاش بسبستو العجين. انا نسيت عاد تفكرتو، هاني عاد ضفتو وغادي ندلك مزيان حتى ينسجم ليا هذا اللون الابيض ينسجم مع هذا العجينه هذه. صافي بعد ما دخلت الملون مزيان البنات في العجين صافي ودلكتها مزيان كي قلت لكم، غادي ناخذو وغادي نقسمو هكا على شكل كويرات وغادي ندخلها للثلاجه ترتاح. ممكن ترتاح ساعه اولا ممكن تبيتها باش ما ارتاحت. المهم هاد العجينه هادي باش ما تجي رائعه وغتكون زوينه. ممكن تحتفظوا بها حتى في المجمده البنات راه تتبقى ما توقع ليها والو. المهم تكون مغطيه مزيان صافي وتحتفظوا بها. غادي ندوزو باش نعجنوا هاد الاخرى اللي درنا هكا بالكاكاو. صافي غادي نلبسها مزيان حتى هي بالكاكاو وغادي نعجنها بنفس الشكل. المهم العجين يكون قاصح ويتدلك مزيان. وبين ما العجينه ديال البنات ونحتفظ بها في بلاستيكه غادي ندوزو باش نوجدوا اللوز مع بعضياتنا. غادي ندوزو دابا للعقده. انا هنايا عندي 500 غرام تاع اللوز. خديتو البنات اللوز راه معروف نديروه في الماء سخون ونديروه فشي شبيكه يتسقطر، من بعد نديروه في واحد البلاستيكه تنخليوه حتى تيرجع عليه داك الصاد. صافي تنقيوه. وخديتو البنات زدت عليه 500 غرام، ضفت عليها 250 غرام تاع السكر سنيده وخديتو طحنتو عند المعلم. ها نتوما تشوفوا من الاحسن البنات طحنوا عند المعلم تيجي معلك وزوين. هنايا ضفت عليه معلقه تاع الزبده، ضفت عليه قريصه نتاع المسكه الحره مدقوقه، غادي نضيف عليه واحد المعلقه تاع الجليكوز وغادي نضيف عليه واحد شويه نتاع نكهه تاع الزهر. هانتوما شفتوا معلقه تاع الجليكوز باش تخليه لينا تيجي معلك البنات. صافي غادي نضيف كي قلت لكم واحد شويه نتاع النكهه نتاع الزهر، غير واحد شويه ما نكثروش من الزهر البنات هكا في العقده حيت تنفخ لينا العقده، تنفخها وتخسر لينا الشكل تاع الحلوه ما تيبقاش زوين. صافي ما تحاولوش تكثروا فيها الزهر. صافي تنخدموها مزيان تتدلك مزيان حتى تيدخلوا هاد المسائل هادو مع بعضياتهم. صافي هادي هي العقده نتاعي. ها نتوما تنخدموا اللوز مزيان مع هاد العناصر حتى تيتشرب لينا هاد النكهات هادو. صافي البنات هي بعد ما خدمت العقده تاع اللوز نتاعي الا خاصها الزبده غادي تضيفوا ليها الزبده. المهم حتى تنحصلوا على واحد العقده اللي خفيفه بحال هكا ومعلكه. ها نتوما شفتوا صافي
دابا غادي نحتفظ بها حتى ندوزو باش نشكلوا الحلويات نتاعنا بين ما يرتاح لنا العجين الاول اللي خدمنا. غادي نغطيها بواحد البلاستيكه وغادي ندخلها حتى هي للثلاجه. صافي هو العجين بعد ما ارتاح البنات انا خليته ساعه، طلقته هنايا بالمدلك، ما طلقتش بالوراقه باش ما تقولوش راه ما عندكمش الوراقه ما غاديش تخدموا. ها نتوما غتشوفوا طلقت بالدلك فقط البنات، غير بالمدلك. هي المهم ترشوا بالطحين مزيان والعجين يكون رقيق. هذه هي اهم نصائح في حلويات اللوز، هو العجين يكون رقيق واخا بدلك وصافي، وترشوا الطحين باش ما يلصقش لكم. غادي ندوزو لاول شكل البنات. اول شكل غادي ناخذ قطعه دائريه، ساهل هذا الشكل هذا. ها نتوما تناخذ قطعه دائريه، تنقطع واحد الدائره. غادي ناخذ كويره من عجين اللوز. ممكن نتوما تشكلوا الكويرات البنات هكا الا كانت عندكم كميه كثيره وبتخدموا كميه كثيره، شكلوا العجين وتعبروه بحال ما ديروا فيه 15 غرام اولا 20 غرام على حساب نتوما الحليوه قداش بغيتوها، القياس نتاع الحجم نتاع اللي بغيتوه. صافي وتتاخذوا العقده نتاع اللوز يكونوا كلهم متساويين. من الاحسن ديروا الميزان البنات. وغادي نجيو للدائره تاعتنا على هذا الشكل هذا، وغادي نجمع الجوانب. ها نتوما غادي نحطها في يديا وغادي نبدا نجمع عليها في العجين. انا تنجمع وفي نفس الوقت تنجبد هذاك العجين تاعي. ها نتوما تندير بحال شكل كموسه. هذا شكل رائع هكا للمبتدئات، هاد الاشكال كلهم ساهلين هكا للمبتدئات في حلويات اللوز. تبعوا غير الطريقه البنات، درت لكم اسهل شكيلات هكا بدينا بهم، ومن بعد ان شاء الله غادي نحط لكم اشكال اخرين. صافي تنقطع هذاك الزائد تاع ديك الكميميسه وتندير الكره هكا على يديا، تندير باش تستف ليها الوجه نتاعو، تلصق ليا هذاك العجين يلصق ليا في العجين تاع اللوز، في عقده اللوز. بالنسبه لعقده اللوز البنات نسيت ما قلت لكمش، انا راه درت فيها قريصه تاع الملحه باش تعطيها هكا واحد البنه. صافي غادي ناخذ المرشم، غادي نرشو هكا بالطحين. خديت هذا هانتوما، غادي نحيد العجين باش نبين لكم. تنجيبو هنايا هاد الدائره وغادي نجيب المرشم تاعي ترشو كي قلت لكم بالطحين، وتنزول هذاك الطحين صافي وتنحطو على هاد الشكل هذا وتنضغط هكا صافي. ها نتوما تندفع المرشم تاعي، هي تتزول بكل سهوله وتجي رائعه بهذاك اللون الابيض. ما نقولش لكم البنات كي تجي رائعه. هانتوما والرشمه واضحه نتاعها. هانتوما صافي غادي نحطها جانبا وغادي ندوزو للشكل الثاني. بالنسبه للشكل الثاني البنات هنايا خديت العقده نتاعي، غادي نضيف عليها واحد شويه نتاع النكهه تاع الفرامبواز. هادشي تيبقى اختياري البنات. المهم هي العقده اللي خدمنا هذيك اساسيه بتبقى عندكم. الا بتخدموا اكثر غادي تضاعفوا الكميه تاعها، بغيتو تخدموا غير نص كيلو كي خدمت انايا هكا باش نوريكم، تخدموه بنفس المقادير. صافي غادي نخلط هاد العقده هادي مع النكهه تاع الفرامبواز حتى تنكه ليا مزيان. الشكل الثاني البنات كي قلت لكم تنخلط النكهه تاع الفرامبواز مع العقده تاع اللوز. تناخذ قطعه دائريه بنفس الشكل حتى هو، تنقطع القطعه الدائريه، تناخذ دائره من العجين من العقده نتاع اللوز. بالنسبه للعقده تاع اللوز البنات راه ضروري هذيك القريصه تاع الملحه، تنأكد عليها بزاف حيت هي تعطي الحلوه واحد البنه البنات. صافي ضروري من ديك قريصه الملحه ضيفوها على اللوز. صافي بنفس الشكل تنخدم على شكل كميميسه هكا، تنجمع هاد الزائد هذا تاع العجين، تناخذ مقص اولا موس اولا اي حاجه حداكم. وهاد العجين هذا تنحتفظ به هكا في بلاستيكه اللي زايد باش يبقى ليا مزيان. وإلا كنتو تخدموا كميه كثيره البنات
غادي ديروا الكبيرات نتاع اللوز وغادي تصايبوهم في العجين بحال هكا، وغادي ديروا لهم حتى العجين وغادي تغطيوهم في واحد البلاستيك. غادي تبقاو هكا مستمرين حتى تساليو الكميه اللي عندكم، عاد تبداو تدوزوهم بالطبع. يعني خديت الطبع نتاع الشهده اللي عادي راه متوفر وبثمن اللي رخيص، اللي قلت لكم اشكال اللي ساهلين. رشيت هنايا شويه تاع الطحين، درت في العجين شويه تاع الطحين، وغادي نحط الطبع نتاعي حتى تتصور ليا هذيك الشهده في العجين. صافي على هذا الشكل هذا. من بعد غادي ناخذ واحد شيته هكا وغادي نزول هذاك الطحين، الفائض تاع الطحين. ها هو الشكل الثاني هو هذا. غادي ندوزو دابا للشكل الثالث. بالنسبه للشكل الاخير البنات اخترت نديرو لكم هكا حتى هو ساهل وبلا فران. غادي ناخذ العقده نتاع اللوز وتنديرها هكا كبيرات اللي تندوزهم في بياض البيض اللي دايره فيه نقيطات نتاع مزهر باش تحيد منه هذيك السفوريه. صافي وتندوزها في الزنجله البيض. الزنجله البيض البنات راه متوفر، راهي 10 دراهم الا خديتوها راه تكفيكم وقشط مازال، ولا متوفر ورخيص. صافي تناخذ هذا المول تاع السيليكون هذا، ها هو بالنسبه للبنات اللي بغاو يصوروه، المول السيليكون الدائري. وتناخذ العقده نتاعي كي قلت لكم تندوزها في بياض البيض، من بعد تندوزها في جنجلان بيض. صافي وتنضغط عليها باش تاخذ ليا الشكل نتاع السيليكون على هذا الشكل. شفتوا من اسهل الصراحه من اسهل الشكيلات نتاع الحلويات، وان شاء الله باقي غنحط لكم بزاف البنات تاع الشكيلات. البنات ما تنساوش هكا تبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء نتاعكم هكا باش تعملوا فائده على الجميع. واي سؤال او اي استفسار حطوا لي في التعليق لتحت، او لو صيفطوا لي في الصفحه نتاع تشيوات مريم حتى هي راه تنجاوب فيها، وصيفطوا لي التطبيقات نتاعكم كذلك في الصفحه نتاع تشيوات مريم. واي حاجه ما فهمتوهاش مرحبا البنات، اي سؤال مرحبا بخصوص العقده نتاع اللوز او العجين المعتمد عندي نتاع حلويات اللوز. صافي على هذا الشكل هذا. صافي غنبقى مستمره حتى نسالي هاد المول اللي عندي كامل نعمر. صافي البنات هما الاشكال نتاعي. بالنسبه للاشكال بجوج تنخليوهم هما البنات حتى تينشفوا، بثلاثه تنخليوهم حتى تينشفوا، غادي نخليهم ليله كامله. من بعد في الدليل غادي ناخذ هادي غادي نتكها هكا بواحد انفتاحه رقيقه من اللور باش تنفس. صافي ندخلوهم للفران يطيبوا. هادو راه ما تياخذوش واحد 10 دقائق البنات، ما فيهمش ما يطيب. هادو بين 15 حتى ل 20 دقيقه على عافيه مهيله. صافي اصلا حلويات اللوز راه ما تيبغوش تطيب بزاف. ان شاء الله ملي نصيبوا ويخرجوا غادي نوريكم طريقه التزيين تاعهم والحشوه باش غادي نعمروهم. صافي البنات الحلوه بعد ما طيبتها وخرجتها من الفران غادي ناخذ الحشوه باش غادي نعمروا هذوك جوج كيلات. غادي ناخذ الكراميل، هنا عندي الكراميل خديته ودفيته فوق البوطه حتى دار المهم حتى دار واحد الكشكوشه. غادي ناخذو غادي نضيف عليه شويه نتاع الكركاع مصهد فوق العافيه، وشويه نتاع اللوز اللي حمرت في الاله تاع البانيني ورمشته حتى هو. بالنسبه للفواكه الجافه البنات اللي عندكم اللي متوفر عندكم ممكن تخدموا به اللوز، الكركاع، النوازيط، الزبيب، اي فاكهه عندكم ممكن تخدموا بها. صافي غادي نضيفها على هنايا على الكراميل وغادي نبدا نعمر. هذا الكراميل البنات اللي صايبنا داك النهار راه محطوط في القناه هو باش خدمت، وممكن تخدموا حتى في الحليب المركز المحلى كراميليزي. صافي هذه هي الحشوه. غادي ندوزو للاشكال نوريهم لكم بعدا. هنايا عندي الشكيل نتاع الشهده البنات، هو بعد ما طاب تيجي على هذا الشكل هذا. شفتوا تيجي رائع. صافي البنات خديتو وكي خرجتهم من الفران باقيين سخين دهنتهم بالناباج ودخلت
خرجتهم من الفران هكا باش يتبت عليهم الناباج. بالنسبه لهذا الشكل هذا نتاع الشيده راه دهنتو حتى هو في الناباج كاملهم كي قلت لكم. غادي ناخذو وغادي ندوزو في اللوز كونكاسي، اولا ممكن هكا تهرمشوه في الدار. انا هرمشتوه في الدار، خديتو حمرتو في الاله تاع بانيني وهرمشتو هكا تطلع اقتصاد ديال البنات. صافي تندوزو لها الجناب هكا وراه فيها النقاش. صافي راه تيتبت هذاك اللوز. هنايا البنات غادي ناخذ عجينه اللوز. عجينه اللوز البنات راه تتباع جاهزه، وغادي نقطع هكا وريضه وغادي نجيبها وغادي نثبتها هنايا في جنيب نتاع الحلوه هكا باش تعطيني واحد المنظر زوين. ممكن تكتفيو بها غير باللوز كونكاسي، ولكن انا ضفت عليها هاد الاضافه هادي تجيها رائعه الصراحه وتجيها هكا شهيده لي بريستيج. غادي ناخذ هنايا الحجيرات. هاد الحجيرات هادو راه متوفرين حتى هما، وغادي نجيب الحليوه نتاعي وغادي نحط الحجره هنايا. بالنسبه لهاد العمليه هادي تاع اللوز كونكاسي البنات ممكن ديروها قبل ما تزينوا هكا بالحجر وعجينه اللوز وتدخلوهم من الفران هكا باش يتبت عليهم هذاك اللوز، باش تنشف هذاك الناباج وتيتبت عليهم هذاك اللوز. كي قلت لكم كي تنخرجوهم من الفران وهما باقيين سخوان تندوزو عليهم بالناباج غير بشيته. تناخذوا شيته وتندوزو عليهم بالناباج. بالنسبه لهادو البنات تنخليهم حتى تيبردوا عاد نزولوهم من المول هكا باش ما يتهرسوش لكم. ها هما كي قلت لكم ما تياخذوش وقت كبير في الطياب، صافي حتى تيوقفوا بحال هكا. هما راه فيهم كلشي طيب. تندوزو عليهم حتى هما بالناباج وتندخلوهم للفران. وهذا هو الشكل. ها نتوما تشوفوا كيبقى بقات هذيك الزواقه ما تغيرت ما والو البنات وتيجي رائع هكا في اللون الابيض. غادي ندوز دابا للحشوه. غادي نجيبو الحشوه تاعتنا تاعت اللوز والكركاع والكراميل، وغادي نبدا نثبت هكا في الوسط نتاع الحبه. غادي نجيب الحبات هنايا باش نوريكم باش يبان لكم مزيان. غادي نجيب الكراميل نتاعي والكركاع واللوز وتنحط هكا كميه. كي قلت لكم اي فاكهه عندكم في الدار جافه ما ديروش زعما هادشي اللي درت انا. هادو غير افكار انا تنعطيهم لكم وانتم خدموا باللي متوفر عندكم في الدار. ما عندكمش راه ابسط حاجه ممكن ديروا غير ناباج هكا وتحطوا لوريدات. هذوك اللوريدات اللي تيتباعوا هذاك الورد البلدي حتى هو الصراحه تيجي بالتزيين رائع. غادي ناخذوا الشكل الثاني وغادي نحطوا حتى هو هكا الحشوه تاعنا. انا تنخدم بيدي هكا البنات باش نتحكم مزيان ونعرف القياس نتاع الحشوه اللي غادي نحط. صافي غادي نقادها وغادي نحيد الفائض الا كان شي فائض. صافي راه بمجرد ما تيبرد الكراميل راه تيتبتوا هاد الحشوه هادي تتبت. ولا بغيتو تثبتوها اكثر غادي تشعلوا الفران حتى يسخن وتطفيوه وتدخلوا هاد الحلوه هادي باش هذاك الكراميل تينشف من الفوق. تقيسوه تلقاوه ناشف من الفوق. غادي نبقى نستمر البنات حتى نعمر الحليوات اللي عندي كاملين بنفس الطريقه. صافي البنات ها هما بعد ما عمرت الحلوه اللي عندي بالحشوه غادي ناخذ دابا هاد الورد هذا. هاتي تباع البنات راه رخيص ما غاليش بزاف. وغادي نجي غادي نحطو هنايا فوق الحلويات اللي درت هكا اللوز بالعجين وغادي نثبتو هكا فوق هذاك الكراميل. بالنسبه لهاد الحلوه البنات هادي اللي درنا
بالعجين اللي ما عندهمش المول هكا وبيخدموا ما عندهمش المولات بزاف وبيخدموا كميه كبيره، غادي تاخذوهم البنات غادي كي درت لهم غادي ديروهم في المول وتحطوهم حتى ينشفوا هكا واحد شويه واحد ساعه ولا ساعتين، وغادي تزولوهم هكا في الطاوه وتبقاو تخدموا هكا حتى تكملوا الكميه اللي عندكم. صافي غادي نزين بهاد الورد كي قلت لكم. هاد الورد هذا راه رخيص 5 دراهم راه تكفيها، راه ما تخدمي بها. صافي تعطيهم منظر غزال البنات. بالنسبه لهادو البنات غادي ناخذ هاد العقيق هذا مفيد رقيق وغادي نجي وغادي نرشو على هنايا حتى هو راه تيثبت فوق هذاك الكرم. هانتو صافي بغيتو ديروا لهم القويعتات البنات ديروا لهم القويعتات، ما بغيتوش ديروا راه تحطوهم هكا في البلاطو. هانتوما الشكل تاعهم كيجيو راقيين الصراحه. نتمنى كاينه الاعجاب ديالكم، ما تنساوش البنات هكا تبارطاجيو لي الفيديو مع العائله والاحباب نتاعكم باش نزيد ان شاء الله نحط لكم هكا تشكيلات من حلويات اللوز والاسرار نتاعهم باش ما يتغيروش لكم في الفران، ونحط لكم ان شاء الله العقده نتاع كاوكاو اللي ممكن تخدموا بها هاد الاشكال هادو بالنسبه اللي ما بغاوش يخدموهم باللوز. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع البلاطو اللي حضرنا اليوم. تيجي على هذا الشكل هذا تيجي راقي الصراحه، وانتم غتحكموا البنات وحطوا لي في التعليق واش عجبكم، واش تبغيو نزيدكم هكا من حلويات اللوز بالنسبه للمبتدئات، ونعطيهم نصائح هكا كيفاش يصدقوا لهم كيفاش تصدق لهم الحلوه ونصائح الحلوه العجين اللوز وكل شيء البنات والعقدات كاوكاو. الا بغيتو هذا الشيء خليو لي في التعليق ان شاء الله ونبدا معكم هكا نحط فيديوهات نتاع حلويات اللوز. وهذا هو الشكل كي قلت لكم، هذا هو الشكل نتاع الحليوه هكا اللي درناها هكا بهذاك الطابع اللي قلت لكم، وهي كتتبان لكم حافظت على الشكل نتاعها وزينتها هكا بدوك العقيقات. هذا الشكل اللي زينا هكا بالوريضات حتى هو الورد البلدي تا هو تيجي رائع، وهادو اللي زيناهم هكا بعجين اللوز. تنتمنى كاين الاعجاب ديالكم هذا البلاطو، تبارطاجيوه البنات هكا مع العائله والاحباب وبالصحه والراحه الزوينات.